السلام عليكم إخوان، ومرحبا بكم معنا في فيديو جديد. معكم حمزة، أستاذ اللغة الإنجليزية على منصة إنجليزي دوت كوم وقناة تعلم اللغة الإنجليزية بدون معلم مع حمزة. إن شاء الله اليوم في هذا الدرس سوف نتعلم أفضل طريقة لطرح الأسئلة باللغة الإنجليزية، وسؤالنا لهذا الفيديو وهو عن الاسم. فكيف يمكن أن نقول ما هو اسمي، ما هو اسمك، وما هو اسمه، وما هو اسمها. أوكي، أول شيء سوف نحاول تطبيقه أو نصيحتي الأولى، وهي تطبيق هذه المنهجية التي سوف أعلمكم الآن. أول شيء يجب علينا الانطلاق من what is إلى كلمة name، أوكي، دون نسيان هذه الكلمات هنا. أوكي، فلدينا what is بمعنى ما هو أو ماذا يكون. my دائما نطبقها على الأشياء التي نملكها نحن. فعندما أملك شيء ما فأقول هذا الشيء فهو ملكي، مثلا كتابي، حسابي، منزلي، فدائما نقول my. فمثالنا لهذا اليوم هو كلمة name، ونيم تأتي بمعنى اسم. فبالتالي إذا أردت أن أقول ما هو اسمي فإني أقول what is my name. What is my name. بالنسبة للكلمة الثانية وهي your. ويور هو شيء تملكه أنت أو تملكينه أنت. okay. مثلا كتابك، منزلك، حقيبتك etc. فسوف أقول ما هو اسمك فإنني أقول what is your name. What is your name. بالنسبة للكلمة الثالثة وهي his، وهو شيء يملكه هو، يعني شيء في ملكيته هو. مثلا نقول منزله، كتابه، مجلسه، حسابه، لونه، وما إلى ذلك، فإننا نقول his. فبالتالي لكي نقول ما هو اسمه فإننا نقول what is his name. What is his name. وآخر كلمة معنا وهي her. أي شيء في ملكيتها هي، أو أي شيء تملكها هي. فبالتالي كي نقول مثلا حسابها، منزلها، حقيبتها، أدواتها، مهنتها، فإننا نقول her زائد الكلمة. ففي مثالنا لهذا الفيديو فإننا نقول what is her name. شيء أملكه أنا my، شيء تملكه أنت your، شيء يملكه هو his، وشيء تملكه هي her. ما هو اسمي what is my name. ما هو اسمك what is your name. ما هو اسمه what is his name. وما هو اسمها what is her name. إخوان، أتمنى أن يكون هذا الفيديو خفيف يعني وواضح وبسيط. فأريدكم تطبيق نفس الشيء على كلمة job وهي المهنة. اكتبوا في تعليق ما هي مهنتي، ما هي مهنتك، ما هي مهنتها، وما هي مهنته هو. فإخوان، كان معكم حمزة من قناة تعلم اللغة الإنجليزية بدون معلم مع حمزة، أو على منصة إنجليزي دوت كوم، ونلتقي فيديو قادم إن شاء الله. مع السلامة.